السلام عليكم خاوتنا خواتاتنا، مرحبا بكم في قناتكم قناة اثاث ثقة. خوتنا كما عودناكم خوتنا دائما ب les vidéos، دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم les tables salle à manger خوتنا مع الاخ خويا محمد. واش راك خويا محمد؟ خويا الله يعطيكم الخير ومرحبا بكم، مرحبا بكل مشاهدين تاع اثاث ثقة. الله يجازيك خويا محمد. محمد اليوم ما كاين جديد خويا العزيز؟ bien sûr راهم les tables خويا، راك تشوف قدامك les tables، الله يبارك ما شاء الله، فلوات. فلوات خويا العزيز bien sûr. خاوتنا نبدا لكم la première table كيما راكم تشوفوا خوتنا، حاجة بزاف شابه خوتنا. بصح هذه الخطرة جبنا لكم style جديد و style بزاف شباب خوتنا. كاين les chaises تاعو capitonnées خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا capitonnées en beige خوتنا، و les pieds تاعو جايين في ال hêtre، حاجة ما شاء الله. واش رايك خويا محمد؟ حاجة صحيحه خونا، شوف الله يبارك، شو القعدة فانيك من القعدة؟ même المقعده c'est vrai. الله يبارك خونا، شوف حاجة ما شاء الله خويا. ما شاء الله. le prix تاعها خويا شحال خويا موح؟ بصح اصبر محمد قبل ما نروحوا le prix خويا العزيز présenter لهم الطابله من الفوق. خوتنا عندكم زجاجة بال fumé كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه، حاجة ما شاء الله، وفيها les pieds gazelle خوتنا، حاجة ما شاء الله، وفيها veinage تاع اللوح كيما راكم تشوفوا، la finition حاجة ما شاء الله. شحال فيها من chaise محمد؟ فيها 6. 6 chaises خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله وحاجه بزاف روعه خوتنا. sans oublier الاخ سيد احمد من رجال الخفاء تاع اثاث ثقة خوتنا. مرحبا بكم، نوجه لهم تحية يا خويا العزيز. الله يحفظك. الله يجازيك خويا العزيز. le prix تاعها شحال خويا موح؟ راهي 16800 وحنا نوصلوها لهم. 16800 مع النقل والتوصيل 58 ولاية خوتنا. la première table كيما راكم تشوفوا خوتنا capitonnée فيها 6 chaises، le prix تاعها 16 مليون 800. 16 مليون 800. نساعدوهم كي يجوا عندنا ان شاء الله باذن الله نساعدوهم، ما كاش كاع مشكل. كيما قال لكم خويا محمد كي تجوا عندنا نساعدوكم. 16 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية خويا محمد. نروحوا لهم la deuxième table خويا موح. هاي ليك la deuxième table شحال فيها من chaises خويا موح؟ هذه فيها 6 toujours. 6 chaises، حاجة ما شاء الله. الله يبارك ما شاء الله. محمد les chaises تاعها كيفاش دايرين خويا العزيز باش يشوفوا المشاهدين؟ شوف كيما راك تشوف خونا. خويا العزيز تفضل منا خويا موح، حاجة ما شاء الله كيما راك تشوف confortable خويا، الله يبارك ما شاء الله. كاع كامل في ال hêtre خويا موح. كامل في ال hêtre خويا، وفيها capitonnage بزاف شباب خوتنا، فيها هذا الله يبارك خويا مقعده بزاف شابه. ما محمد انا الحاجة اللي عجبتني في هاد la table la finition. bien finie خونا، شوف كيفاش راهي صاحبي، هذه وجهك تشوفوا فيها خويا. la finition ما شاء الله. le prix تاعها شحال خويا موح؟ هذه راهي 11800. 11800 خوتنا. la deuxième table خوتنا فيها 6 chaises مخدومة كامل en bois hêtre خوتنا. les tables salle à manger عندنا كامل مخدومين en bois hêtre خوتنا. le prix تاعها شحال خويا؟ راهي 11800. 11800 مع النقل toujours التوصيل، حنا نوصلوها لهم حتى الباب الدار ان شاء الله. 58 ولاية خويا. 58 ولاية ماهوش 48 دركا. 58 ولاية خوتنا، 58 ولاية خوتنا. توضيح برك parce que التقسيم الاداري الجديد راهو 58 ولاية خوتنا، كاين بزاف مقاطعات ولاو ولايات خوتنا. ولايات ايوا. نروحوا لل troisième table خويا موح. هذه رايحة في style bureau. style bureau خوتنا، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. ما شاء الله حاجة بزاف شابه خوتنا. même ما شاء الله même les chaises تاعها كيما خوتنا خرجنا على العادي خوتنا، شوفوا على المألوف plutôt، حاجة ما شاء الله. فيها capitonné بزاف شباب في ال marron جاي، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك ما شاء الله. وصحة. واش رايك هذا ما تقدرش، هذا لازم تعافر معاه باش ترفدو يا صاحبي. دقيق خويا موحى. الله يبارك خويا موحى. خويا موح نروحوا وسط طابله، وسط طابله خوتنا تصيبو carré في ال fumé خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف روعه وحاجه بزاف ما شاء الله. فيها شحال فيها من chaises خويا موح؟ 6 chaises toujours، 6 chaises خوتنا toujours، 6 chaises خوتنا. وراه جاي سيدنا رمضان، لمت العائلة ولمت الحباب خوتنا، وان شاء الله ربي ان شاء الله يبلغنا رمضان ان شاء الله بخير ان شاء الله وصحة. هذا ما كان ان شاء الله خويا موح. le prix تاع هاد la table شحال خويا موح؟ هذه 11800. 11800 خويا toujours مع النقل، هذيك مفروغ منها toujours مع النقل خويا العزيز. نروحوا رانا 1 2 3، نروحوا ل quatrième table خويا. quatrième table كيف كيف en bois hêtre خويا العزيز، جاية style iPhone هذه. ايوا. style iPhone. في les côtés اللي هنايا fleurettes، رايحة fleurettes. كامل fleurettes، وفي الوسط واش فيها خويا موح؟ fumé. fumé toujours. fumé، حاجة ما شاء الكرسي الله. نتاعها ما شاء الله، فانيك شوف باش ترفدو. اروح خويا موح منا باش يشوفوا المشاهدين الكرام bien. السلعة دخلت بزاف، c'est pour ça. Oui خويا العزيز، مازال عندنا بزاف les tables خويا. Justement. حاجة ما شاء الكرسي الله. نتاعها هاوليك. la حاجة finition. الله يبارك، bien finie. الصحة. بال capitonné. خويا، capitonné. قاعدة ما شاء الله. في ال blanc cassé خويا العزيز. حاجة الله يبارك، هذا فانيك الله يبارك ما شاء الله. هاي الحاجة ما شاء الله خويا موح. هذه le prix تاعها. le prix تاعها شحال؟ راهي 12800. 12800. خاوتنا، كيما راكم تشوفوا la cinquième table خاوتنا، la table sicilienne خاوتنا، سميناها la table sicilienne parce que جاية style italien خاوتنا، حاجة بزاف شابه. ها خويا موح حلف له القعدة وراه قاعد déjà. مليح خونا. عشرب قهوة خويا موح. الله يجيك الكوستو باش تشرب قهوة صاحبي. صحتك الله خويا موح. يجيك الكوستو يا صاحبي. موح. ها خونا، وتحلى الحياه. فيها le haut تاعها كامل بالزجاج في ال fumé خاوتنا. رايحة في ال pli gazelle. ورايحه في ال pli gazelle خاوتنا، حاجة كيما راك تشوفها مليح فانيك الاخر نتاعها. ما شاء الله. حاجة الله يبارك، bien finie. même les chaises تاعها حاجة ما شاء الله، بزاف بزاف شابه خاوتنا. le prix تاعها شحال خويا موح؟ 12800، 12 مليون و800 خاوتنا، مع التوصيل 58 ولاية. نروحوا la table numéro 6. la table numéro 6 خاوتنا فيها six chaises، mais جاية شوية صغيرة على les tables salle à manger اللي وريناها لكم من قبل خاوتنا. حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا خاوتنا، فيها زجاجة من الفوق، حاجة ما شاء الله. même les chaises تاعها خاوتنا حاجة وحاجه ما شاء الله، فيها capitonnage من الفوق. bien fini. bien fini خاوتنا، la finition و toujours en bois hêtre خاوتنا، toujours en bois hêtre خاوتنا، وال bois hêtre حاجة ما شاء الله. ما يفناش الدوام هذايا. حاجة تاع دوام. le prix تاعها شحال خويا موح؟ le prix تاعها خاوتنا 10 ملايين و800. راهي 10 و800. 10 مليون. هذيك مفروغ منها هذه. 10 مليون 800 خاوتنا. خاوتنا نروحوا la table ronde، كيما راكم تشوفوا خاوتنا، مصنوعة كامل en bois hêtre، كيما راكم تشوفوا فيها quatre chaises، حاجة ما شاء الله وحاجه بزاف روعه. même la finition خاوتنا، شوفوا la finition خاوتنا، هاد la table basée beaucoup plus على la finition خاوتنا. شوف la finition. لا لا، même لتحت خويا موح. شوف même les têtes الاخر تاعها. حاجة ما شاء الله، même les chaises تاعها كيف كيف. حاجة الله يبارك، حاجة روعه خاوتنا. toujours في القعدة نتاعها انسان يريح à l'aise. à l'aise خاوتنا. فهمتني كيفاه؟ واش رايك خويا موح؟ الله يبارك خونا. موح بصح بيناتنا خويا قدام المشاهدين، شكون اللي عجبتك بزاف بزاف موح؟ كاع خويا ما تجيبش كاع تخير، كاع ملاح، كل واحد وعنده الذوق تاعو واش يحب كل واحد. محمد راه دبلوماسي معنا اليوم خويا. ما نكذبش عليك، انا نكذب على خويا ماشي كل دبلوماسي، mais هادو الاخر الله يبارك شوف السلعة تبيع روحها. تبيع روحها خاوتنا. خاوتنا فيها زجاج بال fumé كيما نعاودها لكم خاوتنا، نعاودوها معليش. فيها من تحت petit design. فيها من تحت petit design كيما يقول موح. le prix تاعها خويا موح؟ راهي 9800. 9800 خاوتنا، فيها quatre chaises خاوتنا. مع النقل. toujours مع النقل والتوصيل. شحال خويا موح؟ 58 ولاية. 58. واذا كاين اكثر حتى موريتانيا ومالي ما كاش مشكل. قالها ماشي مشكل كاع. نروحوا la table iPhone خويا العزيز. la table salle à manger iPhone خاوتنا، فيها six chaises كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله محمد. وهذه بصح démontable خويا، مش كيما اللي راهي على بالي صاحبي. خاوتنا démontable كيما راكم تشوفوا، تسمى en cas où رزقكم ربي ان شاء الله، والله يرزق كاع المؤمنين برحله ولا خاوتنا، ça va faciliter les choses، راح تجيكم حاجة بزاف بزاف سهلة خاوتنا. خاوتنا دقيقة محمد خويا العزيز، سميناها la table iPhone parce que le design تاعها خاوتنا من الفوق رايح style تاع تليفون iPhone، جاية style كيما تليفون iPhone خاوتنا. نروحوا la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا، كيما راكم تشوفوا هذا ثقيل الله يبارك باش ترفدوا الله يبارك ما شاء الله خاوتنا، وحاجه موزونة خاوتنا، وفيها des lames الفوق. هاي ليك خويا موح style des lames في ال design تاعها. خويا اسلام فيه واحد القاعدة ما شاء الله، قاعدة ما شاء الله على كل حال الجميع. وجاي style incliné محمد الله يبارك خونا، عندك même ظهرك كي تريح فيها ترتاح من ظهرك. style incliné ريحك يا خويا موح. الله يبارك. Voilà خاوتنا، تكا خويا موح، جاية style incliné خاوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. و le prix خويا محمد، حمق لي على le prix خويا. Le prix راه كيما يقول لك راهي في متناول المواطن البسيط ولا الغنيه. على كل حال حنا نخدموا مع كاع الفئات، راهي 11800. 11800، 11800 مع التوصيل ل 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا وين نروحوا خويا؟ نروحوا la table. iPhone كيف كيف. iPhone بصح في ال quatre chaises. في ال quatre chaises. iPhone في ال quatre chaises، حاجة ما شاء الله كيما حاجة الله راكم تشوفوا. يبارك خويا. ما شاء الله. هذا اللي زعما عنده شوية و démontable ضيق. كيف كيف محمد. هذا اللي عنده شوية ضيق في الدار. اللي عنده شوية ضيق ولا ما nouveau marié. بارك محمد. الله فيك. راك فاهم، هذه démontable كيف كيف خاوتنا كيما راكم تشوفوا، démontable. Le prix تاعها شحال خويا موح؟ هذه راهي 7800. 7 ملايين و800 خاوتنا، مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية خاوتنا. خويا اسلام، مازال ما شفناش الكرسي هذا. الكرسي خاوتنا. الكرسي تاعو ما شاء الله. خويا موح، حاجة ما شاء الله، فيها trois lames كيما كنت. هذا même القعدة تاعو كي تقعد هذا ظهرك وكذا فيه وكذا، حاجة تشوف ما شاء الله خونا. حاجة حاجة الله يبارك. حاجة ما شاء الله وحاجه الله يبارك. Même على ظهرك وكذا، الله يبارك خويا، ترتاح في القعدة نتاعك ما محمد، وهذه la table كيف اخويا العزيز؟ هذه la table كيما راك تشوف فيها، انا نشوف نعيا نوصف كاع les tables هذو راهم كاع في le L، mais كل وحده وعندها الخاصية تاعها. كل وحده عندها خاصية تاعها. كل وحده والخاصيه تاعها والميزة تاعها. محمد، هذه واش فيها خاصية اخويا العزيز؟ تما هاي الاخر تاعها شغل جاية تقول في ال simple. في ال simple، simple et beau كيما راكم تشوفوا خاوتنا. فيها deux boutons هنايا كيما راكم تشوفوا خاوتنا، جايين كامل style pied gazelle، حاجة ما شاء الله. Même les chaises. ال hêtre حاجة الله يبارك من النوعية الرفيعه. حاجة من النوعية الرفيعه، toujours بال hêtre خاوتنا، حاجة ما شاء الله. محمد، même في le bas تاع les chaises كيما تشوفوا هامليك، حاجة ما شاء الله. و bien fini خويا. و bien حاجة fini. مليحه، شوف خونا la finition. La انا واش finition. يعجبني في ال hêtre في حاجة خونا. انا خويا. الصنع المحلي و le hêtre اللي راهم يخدموا فيه هنايا، الله يبارك، راهم bien finis خويا. La واحد finition، الوقت كانوا يحرقوا بزاف، يقول لك المنتوج الجزائري، دوكا راه الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا راهم الحمد finis. لله، المنتوج الجزائري دوكا ولا يتميز ب la finition خاوتنا كيما راكم تشوفوا خاوتنا. انا ما نهضرش بصح. Mais الصورة كيما يقول لك، الصورة بدون الصورة تعليق. تتحدث. الصورة بدون تعليق. ف le haut تاعو خاوتنا كاين ال cadrage تاعو كامل باللوح، وفي الوسط كاين زجاجة بال fumé، حاجة ما شاء الله. Les chaises تاعها فيها six chaises، حاجة ما شاء الله. Le prix تاعها شحال خويا موح؟ هذه راهي 12800. 12800، 12 مليون و500 خاوتنا. Toujours مع النقل. Plutôt 12 مليون و800. مع النقل toujours، هذيك نفرغ منها دائما، ما نهضروش normalement عليها تاع النقل، هذيك علينا ماشي مشكل. مع النقل. نروحوا لهاد la table خاوتنا في ال quatre chaises خاوتنا، فيها deux bas كيما راكم تشوفوا، كاين من تحت كاين درج خاوتنا كيما راكم تشوفوا. درج و les pieds تاعها خويا ما يخلصوش يا اخي، عرسك شغل béton يا صاحبي. هنا في ال flamage هنا اللي شحال بزاف. flamage كيفاش داير خويا؟ حاجة ما شاء الله. قلت لك حاجة bien finie خويا، حاجة في le hêtre كيما راك تشوف bien fini، الله يبارك. حاجة ما شاء الله. Le haut تاعو خاوتنا فيه زجاج بال fumé ما شاء الله. Les chaises خاوتنا كيما راك تشوف، هذا اروع chaise هذا، الله يبارك، ما نهضرش. محمد، حاجة le design. انا قاعد عليه راني حسب القاعده. Le design اللي كاين في la table كاين في الكرسي. في الكرسي خاوتنا. كيما راك تشوف، هاوليك. هاوليك خاوتنا. هاوليك. كيما راكم تشوفوا كاين ف la chaise، حاجة ما شاء الله. فيه quatre chaises خاوتنا. Le prix تاعو خويا موح؟ صح، le prix تاعو راه 9 ملايين و800. ايوا. 9 مليون و800 خاوتنا. فينيك ما شاء الله. والقعده ما شاء الله كيما يقول خويا موح. خاوتنا عندكم هاد la table cuisine خاوتنا فيها quatre chaises، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا، فيها capitonnage semi cuir، capitonnage تاعها هذا ماشي في l'antitache، semi cuir، حاجة بزاف شابه خاوتنا. جاية style italien، style sicilien، كيما اللي وريناها هاي ليك، juste في ال quatre chaises خاوتنا، حاجة ما شاء الله. Le haut تاعها كامل باللوح خاوتنا، فيها زجاجه، حاجة بزاف شابه. صحيح، الله يبارك. وصحيحه خاوتنا. ان شاء الله. Les pieds تاعها كما راكم تشوفوا. طلعوا الفوق. حاجة ولا اروع. حاجة ولا اروع. Le prix تاعها يا موح؟ 6 ملايين و800، 6 مليون 800 خاوتنا. هاد la table 4 chaises 6 مليون 800 مع التوصيل 58 ولايه. نروحوا la table جديدة خاوتنا. شحال فيها خويا مار؟ فيها six chaises، فيها six chaises كيما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة ما شاء الله. فيها كامل باللوح خاوتنا، وفي الوسط عندكم زجاجة بال fumé، حاجة ما شاء الله. و les chaises تاعها خويا موح؟ خويا الله يبارك، ثاني حاجة صحيحه، الله يبارك. تمام خاوتنا، حاجة الصحة ما شاء الله خاوتنا. و même la couleur شابه خونا. même la couleur. تحس بلي la couleur تاع ال hêtre خونا. La couleur vraie تاع خويا العزيز. naturelle. naturelle خويا العزيز. même les chaises تاعها خويا موح فيها حاجة bien finie خويا. حاجة bien finie. تشوف حتى حاجة خويا، يدك تمشي خويا تزلق. خويا موح دقيقة برك. راه خويا. خاوتنا même le design تاعها كيما راكم تشوفوا خاوتنا، فيها style، هاوليك le style تاعها، حاجة ما شاء الله. حاجة اروع. six chaises، le prix تاعها 9 ملايين و800. و800 خاوتنا. toujours مع النقل. toujours مع النقل والتوصيل 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا la dernière table خاوتنا جاية كامل بال fumé من فوق، حاجة ما شاء الله. les pieds تاعها كيما راكم تشوفوا حاجة بزاف روعه خاوتنا، فيها des flamages بزاف شباب خاوتنا. même les chaises تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا عندها bien finie. المقعده تاعها جاية capitonnage هذا خويا صحيح. بال grenat خاوتنا، وهنايا جاية style des lames خاوتنا، حاجة ما شاء الله وحاجه بزاف روعه خاوتنا، وحاجه بزاف صحيحه، مخدومة كامل en bois فيها. سيو هذه ما سيناش يا سيا خويا موح. الله. كاع حنا في القعدة فيها. اسمح لي، لا لا، كل كرسي يتبدل لك القعدة فيها. صح خويا. والله العظيم غير ما شاء الله، نكذب عليكم. خويا الله موح يبارك. كيما راك مريح هكا قلنا le prix. le prix نتاعها 8 ملايين و800. oui. مع النقل، toujours مع النقل. 8 مليون 800 مع النقل ل 58 ولايه. كاش مشكل ومرحبا بهم كاع. ومرحبا بهم. خاوتنا وصلنا لنهاية الفيديو تاع اليوم خاوتنا، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وان شاء الله كلمة اخيرة خويا موح. يا خويا ان شاء الله نقول لكم واش نقول لكم، مرحبا بكم، وان شاء الله نكونوا خفاف عليكم ان شاء الله، ورانا هنا باش نخدموكم ونساعدوكم وما كاش كاع مشكل. زورونا ان شاء الله، وان شاء الله باذن الله حيكون فيها هدايا فانيك ان شاء الله قبل حلول شهر رمضان ان شاء الله. ان شاء الله خويا موح. يا خوتنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والله رحنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.